بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة باذن الله. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض طريقة عمل سليبر كروشيه بقطعة واحدة. شكله حلو جدا وكمان سهل جدا في شغله وبتكرار لسطر واحد بس. الغرزة شفتها على الانستجرام وعجبتني جدا فقلت اطبقها معاكم كسليبر، منه نبقى عملنا سليبر وشرح الغرزة ان شاء الله. لو حبيتي تعملي من الغرزة سكارف رجالي او حبيتي تعملي بطانية بيبي، شنطة، بلوفر، هي مناسبة رجالي ونسائي. وعشان كده برضو السليبر هنا مناسب ان انت تعمليه نسائي او رجالي بتغيير لون الخيط. وكمان تقدري تعمليه لاي مقاس انت عايزاه، وان شاء الله مع الشرح هوضح لك لو حبيتي تكبريه او تصغريه، وبطريقة سهلة جدا وبسيطة. ده كده شكل السليبر عندنا، وزي ما انت شايفة غرزته شكلها حلو جدا ومختلفة. وده شكله من تحت وده شكله من فوق. انت طبعا لو حبيتي تطولي الرقبة او تقصريها زي ما انت عايزة. وده شكل الغرزة، شكلها حلو جدا زي ما انت شايفة كده. لو حبيتي تشتغليها بالعرض هيبقى ده شكلها، ولو حبيتي تشتغلي سلسال طويل وبعد كده تشتغلي عليه الغرزة هيبقى ده شكلها، ولايقة جدا انها تبقى سكارف رجالي. تمام، يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في شرح السليبر. وقبل ما نبدأ لو لسه ما اشتركتيش في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هشتغل السليبر بخيط إليزي بيركم كلاسيك، والخيط ده فتلته سميكة فهشتغله بإبرة مقاس 5 الألومنيوم. هو هنا مقترح عليا إن أنا أشتغل بإبرة من مقاس 4 لمقاس 6، فأنا اخترت مقاس 5، يعني اخترت الوسط بينهم عشان تطلع الغرزة معايا مرتاحة وما يطلعش السليبر مشدود معانا كده في اللبس. فانت برضو لو هتشتغلي بخيط سميك او خيط متوسط السمك هتختاري الابرة الوسط. يعني لو مقترح عليكي من 3 ل5 هتشتغلي ب4، مقترح عليكي من 4 ل6 هتختاري الوسط اللي هي مقاس 5. تمام، يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في الشرح. الخطوات اللي انا هنفذها معاكي دلوقتي انت هتعمليها لاي مقاس انت عايزاه، يعني اي مقاس هتبدأي زي ما هقولك وهتنتهي برضو زي ما هقولك بإذن الله. فاحنا هنا اول حاجة هنشتغل سلسال بمقاس طول القدم، يعني من اول الصبع كده لحد نص كعب الرجل. هتعملي سلسال من مضاعفات العدد 2، يعني سلسال زوجي، وهتقيسيه من اول الصبع لحد نص كعب الرجل كده، وما تبقيش شادة ايدك وانتي بتقيسيه. وهوريكي دلوقتي هنشتغله ازاي. اهم حاجة يكون السلسلة عندنا زوجي، يعني مثلا 24 26 28 34 36 38 لازم يكون العدد زوجي. فانا هنا هشتغل معاكي السليبر يلبس من مقاس 37 38 وممكن لحد 39 كمان، فهشتغل 34 سلسلة. وانا هنا هشتغل 34 سلسلة عشان الخيط معايا سميك، يعني انت لو هتشتغلي بخيط ارفع هيطلع معاكي عدد السلاسل اكتر من كده. نبدأ بسم الله. اول حاجة انت هتسيبي حتة كده من الخيط عشان نقفل بيها في الاخر السليبر لما نيجي نخيطه في بعضه. هتسيبي حتة بالشكل ده كده، تمام، بالطول ده. وهتبدأي في السليبر وهتبدأي تعملي اول حاجة عقدة البداية بالطريقة اللي انت متعودة عليها، وهتشتغلي تكرار للسلسلتين عشان يطلع عندك الناتج زوجي، لان الغرزة هنا من مضاعفات العدد 2 لازم نشتغلها بعدد زوجي. فانت اهم حاجة تكوني مريحة ايدك في الشغل وانت بتعملي سلسلة البداية. فهتعملي كده 1 2 3 4 5 6 7 8، وهتفضلي تكرري لحد ما يبقى عندك سلسال البداية بالطول القدم ويكون الناتج زوجي. بعد ما اشتغلتي سلسال البداية بالطول اللي انت عايزاه والناتج عندك زوجي، بيكون عندك القياس بالشكل ده. بتقيسي كده من اول نص كعب الرجل من ورا لحد الصوبع زي ما انت شايفة كده، تمام، وتكوني مش شادة ايدك ولا مريحاها. يعني هو ده كده المقاس هيبقى عندنا، ولا مشدود ولا مستريح. والطريقة اللي احنا هنشتغلها مع بعض دي لأي مقاس انت عايزاه. أول حاجة بتبدأي بسلسال بطول مقاس القدم، تمام. بعد كده احنا هنشتغل الغرزة.
واحنا هنعمل في اول السطر غرزة حشو واخره غرزة حشو عشان يبقى معانا السطر اوله زي اخره ويبقى مظبوط معانا لما نيجي نقفل ويدي شكل حلو. اما الغرزة عندنا عبارة عن تكرار لغرزتين اتنين بس، فاحنا عندنا هيبقى دايما اول كل سطر عندنا غرزة حشو واخره برضو هيبقى عندنا غرزة حشو. فانت في الاول هترتفعي سلسلة، والسلسلة دي سلسلة ارتفاع، واحنا هنا هنشتغل السطر الاول على اللفة اللي بتبقى عندنا في النص من ورا كده للسلسلة. يعني انت عندك السلسال بيبقى عامل زي حرف الفي، عندك طرف من فوق وطرف من تحت، وفي طرف من ورا كده، هو ده اللي هنشتغل عليه السطر الاول. وهنشتغل عليه السطر الاول لسببين: عشان تبقى لما نيجي نقفل الشغل ويبقى عندنا بنقفله من النص ما يطلعش عندك ده مخرم باين من السلاسل، وتاني حاجة عشان برضو ما يبقاش مشدود معانا. والطريقة دي برضو لو هتعمليها سكارف او بلوزة او اي حاجة بيبقى النتيجة حلوة، عشان بيبقى الشغل عندك شكله حلو وكمان بيوسع معاكي في اللبس. يعني ممكن تخلصي يطلع الشغل عندك ضيق، بالطريقة دي ممكن يبقى يوسع معاكي. يبقى احنا كده السطر الاول ارتفعنا السلسلة. هنا احنا هنشتغل غرزة حشو، هتلفي الشغل كده وهتدخلي على الطرف اللي في النص، وطالما انت عاملة سلسلة البداية واسع هتلاقي عندك دخلتي مستريح كده، وهتسحبي اللفة وهتعملي غرزة حشو. يعني هتاخدي كده اللفتين مع بعض، وغرزة الحشو دي زي ما قلتلك ثابتة معانا في أول كل سطر. أما الغرزة عندنا تكرار لغرزتين: غرزة نص عمود ومنزلقة. مرة هتشتغلي على السلسلة نص عمود، وعلى السلسلة اللي بعدها هتشتغلي منزلقة. فاحنا بنبدأ أول السطر دايما بحشو وبعده نص عمود. فهتاخدي لفة على الإبرة وهتدخلي على الطرف اللي في النص. تمام، هو الشغل هتلاقيه لف معاكي كده لوحده. هتدخلي على الطرف اللي في النص كده وهتسحبي اللفة، وهيبقى عندك 3 لفات مع بعض على الإبرة بتاخديهم التلاتة مع بعض، ده كده النص عمود. يبقى احنا عندنا عملنا أول حاجة في الغرزة النص عمود. هتدخلي على السلسلة اللي بعدها بنفس الطريقة وهتلاقيها لفت معاكي لوحدها اهي، وهتعملي منزلقة. تدخلي كده تمام، هيبقى ده الشكل عندك. وهتسحبي اللفة وهتعدي اللفة من على اللفة اللي على الإبرة دي كده المنزلقة، وهتفضلي تكرري بنفس الطريقة على الطرف اللي في النص من ورا. هتاخدي لفة على الإبرة وتشتغلي جواه نص عمود، والنص عمود زي ما انت شايفة بناخده 3 لفات مع بعض. على اللي بعدها بتعملي منزلقة، وهي لفت لوحدها معاكي خلاص اهي. وانت برضو لو ما لفتش كده بتعملي بتلفي انت بقى وتعملي المنزلقة جوه الطرف اللي من ورا. والمنزلقة بتاخدي اللفة وتعديها من على اللفة اللي عليها، وتكرري السطر كله بنفس الطريقة: نص عمود ومنزلقة على السلسلة اللي بعدها، نص عمود على السلسلة الطرف اللي في النص، ومنزلقة على السلسلة اللي بعدها. وده كده بيبقى الشكل عندك من تحت. هتفضلي بقى تكرري بالطريقة دي، وعشان ما تتلخبطيش انت بتلاقي المنزلقة نازلة معاكي لتحت كده، بتعرفي ان اللي بعدها هتبقى غرزة نص عمود. فبتاخدي اللفة على الإبرة وبتسحبي اللفة وتاخدي ال3 لفات مع بعض. وبرضه عشان ما تتلخبطيش لو كده مش واخدة بالك، عشان تعرفي ان ده نص عمود هتلاقيه ال3 لفات بتوع عاليين كده، يبقى ده النص عمود. تروحي داخلة بقى على اللي بعدها وشغالة منزلقة، وتكرري السطر كله بنفس الطريقة: نص عمود ومنزلقة. وزي ما انت شايفة سهلة اهي وبسيطة، هم غرزتين والاتنين سهلين. هتكرري كده لحد اخر السطر: منزلقة بعدها نص عمود، وبعدها بعد النص عمود منزلقة، وانا هاجي اقفل معاكي السطر. ده كده شكل السطر الاول عندك بعد ما اشتغلتيه كله عبارة عن نص عمود وبعده منزلقة. انت دلوقتي فاضلك هنا سلسلتين اهم، اشتغلتي غرزة النص عمود وفاضلك سلسلتين. تمام، فانت هتشتغلي على السلسلة اللي قبل الأخيرة هتشتغلي عليها منزلقة، والمنزلقة دي هي نهاية السطر معاكي في الغرزة. يعني احنا عندنا الغرزة تكرار لغرزتين منزلقة ونص عمود، بنبدأ السطر بالنص عمود وبينتهي عندنا بالمنزلقة، عشان كده اشتغلنا عدد زوجي. أما أول السطر غرزة الحشو اللي بنشتغلها
وبرضو اخر السطر دول بس عشان يسندوا معانا الشغل ويطلعوا شكله ايه حلو وماسك نفسه. فانت هنا هتدخلي على غرزة السلسلة الأخيرة، تمام. هتدخلي بقى بالطريقة دي كده وتعملي غرزة حشو. يبقى احنا عندنا أول السطر غرزة حشو وآخر غرزة حشو، وأول الغرزة نص عمود وآخرها منزلقة. السطر اللي بعده هو ده اللي هيفضل يتكرر معاكي لحد آخر الشغل، إن انت بتشتغلي السلسلة، والسلسلة دي سلسلة ارتفاع وبتلفي الشغل، وعلى غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو. دايما عندك في أول كل سطر بيبقى عندك غرزة حشو فوق غرزة الحشو. انتي كنت قافلة السطر تحت بغرزة منزلقة، فهتشتغلي في أول السطر غرزة نص عمود على المنزلقة. ودايما عندنا بعد غرزة الحشو اللي في أول السطر بيبقى أول غرزة في الغرزة هي غرزة النص عمود. فانت هتاخدي لفة على الإبرة وهتدخلي على المنزلقة، والمنزلقة هتبقى نازلة معاكي لتحت كده، تمام. بتدخلي عليها بقى وتعدي من على اللفتين بتوعها، تمام، وتسحبي اللفة. فبيبقى عندك 3 لفات على الإبرة، بتاخدي ال3 مع بعض كده انت اشتغلتي النص عمود. على النص عمود هتشتغلي منزلقة، وعشان ما تتلخبطيش النص عمود هتلاقيه اللفة طالعة لبره كده، ظهر النص عمود بيبقى لفة طالعة لبره، اما راس النص عمود بتبقى ورا كده، تمام. فانت بتدخلي كده وتعدي برضو من تحت اللفتين بتوع راس النص عمود وتسحبي اللفة وتشتغلي منزلقة. والمنزلقة ان انت بتسحبي اللفة وبتعديها من على اللفة اللي على الإبرة، فبتنزل معانا لتحت دي وبتبقى هي دي المنزلقة. والسطر كله بيمشي معاكي بنفس الطريقة. على المنزلقة بتشتغلي نص عمود، وعلى النص عمود بتشتغلي منزلقة، تمام. تسحبي اللفة كده وبتعديها من على اللفة اللي على الإبرة، وهي دي اللي بيدي شكل الغرزة شكل حلو. ان احنا كل ما بنقلبه الشغل اللفة بتاعت النص عمود بتبقى بارزة لبره كده، فبتدينا شكل جميل. عندك المنزلقة هتلاقيها نازلة لتحت كده، هتدخلي كده جواها وتشتغلي نص عمود. عندك النص عمود هتلاقي اللفة بتاعته مطرح ما لفينا الشغل بارزة لبره، واللفتين بتوعه هو كده ورا، هتدخلي لهم وتسحبي اللفة وتعملي منزلقة. وهتفضلي تكرري مرة تشتغلي نص عمود، ومرة تشتغلي منزلقة، مرة تشتغلي نص عمود على المنزلقة، ومرة تشتغلي منزلقة على النص عمود. وهتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما اشتغلتي الغرزة وكررتي نص عمود وبعد منزلقة، انتي في آخر السطر بتشتغلي نص عمود وبيبقى فاضل عندك غرزتين، واحدة في السطر اللي تحت نص عمود اللي احنا كنا بدأنا بيها السطر، واخر السطر بيبقى عندك غرزة حشو. فانت دايما في اخر كل سطر بتشتغلي بقى على نص عمود منزلقة، فبيبقى عندك باخر السطر منزلقة، وعلى غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو. فانت كل اخر سطر بيبقى عندك منزلقة نص عمود واوله منزلقة حشو، اوله حشو وبعدين نص عمود، تمام. احنا بقى دلوقتي هنشتغل مع بعض السطر ده، وبعد كده انت هتكرري لوحدك. هترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، ولما بتلفي الشغل دايما اول كل سطر عندك حشو، وعندك نص عمود على المنزلقة اللي كنت قافلة بيها السطر اللي تحت، تمام. وبعدها بتفضلي بقى تكرري منزلقة على النص عمود، وزي ما انتي شايفة اللفة عندك اهي بتدخلي قدامها كده ومن تحت اللفتين وتعملي منزلقة. وهتفضلي تكرري على المنزلقة نص عمود، وعلى النص عمود منزلقة، على المنزلقة نص عمود، وعلى النص عمود. النص عمود هيبقى باين اهو، لو انت بتتلخبطي هيبقى باين قدامه لفة، تمام. فانت بتدخلي على من ورا من قدام اللفة كده من تحت اللفتين بتوع اللي هي الراس بتاعته، تسحبي اللفة وتعملي المنزلقة. اما المنزلقة بتلاقيها نازلة لتحت كده، تمام. وبرضو لما بتيجي تشتغلي عشان تشوفي اخر الشغل لو انت متلخبطة، اخر الشغل عندك لما بتشتغلي نص عمود بتلاقي 3 لفات جنب بعض كده، بيبقى هو ده النص عمود، وبعده بتعملي المنزلقة، تمام. والمنزلقة لما بتشتغليها بتبقى نازلة معاكي لتحت كده وملهاش لفة، فانت بتعرفي ان دي المنزلقة، بتروحي عاملة بعدها النص عمود
وهتفضلي تكرري كده منزلقة على النص عمود ونص عمود على المنزلقة لحد اخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر، وده كده الشكل عندك. اخر السطر دايما بيبقى عندك في السطر اللي تحت نص عمود، فبتشتغلي عليه منزلقة وبتشتغلي على غرزة الحشو وغرزة حشو. احنا دلوقتي عندنا حاجتين، ان احنا عندنا اول السطر غرزة حشو واخر غرزة حشو. دي مش الغرزة عندنا بيبقى اول السطر عندك دايما نص عمود على المنزلقة، وعندك اخر السطر منزلقة على النص عمود. فانت هتفضلي تكرري في السطر ده هو لحد ما توصلي لمقاس دوران القدم. وانا برضو لما هوصل هاجي اوريكي الشكل هيبقى ايه عشان برضو تطبقيه مظبوط. دي كده القطعة اللي انا اشتغلتها في الاول 34 سلسال، يعني بمقاس طول القدم. فطلعت عندي عشان برضو نبقى بالمقاسات، طلعت عندي 23 سنتي، يعني طول القدم طلع 23 سنتي. وهنا كررت السطور لحد ما بقى عندي 36 سطر، وال36 سطر دول مقاسهم طلع عندي 21 سنتي، وال21 سنتي دول مقاس دوران القدم. يعني مقاس دوران القدم كده لما هنقيس دلوقتي ده كده ال21 سنتي. ال36 سطر لما هنيجي بقى نحط القدم كده في النص وتيجي تقفلي، هتلاقي عندك القفلة بالشكل ده. تمام. احنا دلوقتي هنقفل هنا كده لحد الجزء ده، وهنقفل من ورا. احنا دلوقتي هنقفل من ورا، ولما هنقفل الجزء اللي عند الكعب من ورا هنقفل، هيبقى طول السطر عندنا كده اللي هو بدأنا بيه السلسال. يبقى ده كده طول السليبر. احنا بدأنا السلسال بالطول كده، فهنتني وهيبقى بنتني كده بالشكل ده. تمام. ده كده الشكل عندك طول السليبر بالشكل ده. اتنينا الطول اللي بدأنا بيه على 2. تمام. فاحنا دلوقتي هنخيط كده، واللي هنخيطه ده هيبقى هو ده الرجل من ورا عند كعب الرجل. فانت اول حاجة بتجيبي كده الغرزة على الغرزة بالظبط، تظبطي الشغل، وهتبدأي تخيطي الاتنين في بعض بأي طريقة بقى انت عايزاها. عايزة تقفليهم بمنزلقات بغرز حشو، عايزة تقفليهم بإبرة وخيط زي كده زي ما انت عايزة. تمام. هتجيبي كده الغرزة على الغرزة وتقفلي كده وتخيطي عادي خالصة. بنفس الطريقة كده بيكون السطور أهم حاجة متظبطة قدام بعض، وبتخيطي بالطريقة دي كده، وهتفضلي تخيطي كده بنفس الشكل لحد ما توصلي ان انتي تقفلي الجزء اللي ورا ده كله. بنفس الشكل كده. تمام. انتي هتكملي لحد ما تقفلي لحد الاخر. بعد ما قفلتي خلاص كده وقفلتي وجيتي على الاخر كده، بتروحي جايه مثبتاها بقى في الجزء ده كويس، قافله عليها كده مرتين، وتروحي معديه من الجزء اللي انت خيطتيه، تعدي من تحته كده عشان تبقي قفلتي بالمره الخيط. وهتقصي الخيط، ويبقى احنا كده ثبتنا خلاص وشبكنا الجزء اللي هو عند كعب الرجل. وده كده هيبقى شكله من ورا. احنا لما هنتني الشغل عندنا هيبقى ده كده خلاص كعب الرجل عندنا من الظهر كده. وهنا هناخد الجزء ده كده هنلمه مع بعضه وهنخيط لحد ما انت عايزه بقى المسافه دي اللي عند القدم حسب دوران الرجل عندك. لو الدوران مدور مليان هتسيبي مكان كبير، ولو رفيع هتسيبي مكان صغير. تمام. فاحنا كده هنرجع الشغل زي ما كان على ظهره عشان نقفل برضو هنا على الظهر. احنا دلوقتي عندنا الفتلة اللي كنا سبناها جزء طويل كده، سبناه عشان نقفل بيه الجزء اللي في الاخر زي ما قلتلك. فانت هتدخلي كده على حطيتيهم الاتنين قدام بعض كده. تمام. وده هيبقى عندك وش القدم من فوق، فانت هتدخلي كده على اول غرزة. تمام. وهتشدي كده الخيط وهتدككي بقى ما بين الغرز كده. انت عندك غرز الحشو كده، هتدخلي من تحت غرزة الحشو، وبعدين تدخلي من تحت غرزة الحشو اللي بعدها، وتعدي وتدخلي من اللي بعدها. تمام كده احنا بندكك الشغل.
عشان نلم الجزء اللي قدام ده كله مع بعض. فانت بتعدي من تحت كل غرزة كده وتطلعي تاني، وتعدي وتطلعي وتعدي وتطلعي وتعدي وتطلعي عشان الخيط ما يتكلكعش عندك. كل كام غرزة كده بتاخديهم مع بعض. تمام، تعدي كده وتطلعي، وكل كام غرزة بتسحبي الخيط عشان ايه ما يتكلكعش معاكي ويتشبك في بعضه. هتفضلي تعملي بالشكل ده. وصلنا كده لاخر السطر. تمام، بعد ما وصلتي بقى للاخر بتروحي جايه ايه مدككه كده. تمام، بالطريقه دي هيشدت معاكي الجزء اللي قدامه. هتدككي كله كده مع بعض. تمام، وهتروحي جايه ايه معديه بقى من على الجزء الاولاني ده اللي احنا شبكناه، وتدككي تاني وضيقت معانا اهي. تمام، بعد ما ضيقت بقى معانا بنعدي من فوق كده رايح جاي كده، بس بطريقه ايه ما تبينش الشغل عندنا من قدام، عشان تضميهم مع بعض وفي نفس الوقت ما يبقاش باين معانا من قدام. تمام، خلاص بقى انت كده دككتيه، وده بقى منظره عندنا من قدام. ولما هقلب الشغل هيبان، بس قبل ما اقلب الشغل ايه هنخيط الجزء اللي قدام ده. احنا دلوقتي ده كده شكل القدم عندنا، يعني احنا ده كده الجزء ده كده اللي قدام بالشكل ده. تمام، فاحنا هنخيط هنا. والتخييط ده بقى حسب زي ما قلتلك مقاس الدوران الساق عندك. فانت لو عندك مليان هتسيبي مسافة كبيرة، هتسيبي مسافة حسب ما يبقى قافل على رجلك. وهنا بقى هنبدأ نخيط الغرزة. تمام، فانت هتعدي الغرزة كده لحد ما تطلعيها من اول غرزة عندك. احنا هنا عشان عاملين الغرز الاولانية على اللفة اللي في النص من السلسلة هيبقى الشكل حلو عندك. تمام، فانت هنا هتجيبي بقى الشغل وهتخيطيه مع بعضه. هتظبطي كده ان اول الغرزة تبقى قدام الغرزة، وبنفس الطريقة هتعدي كده من كل سلسلة، تعدي من اللي قدامها بالطريقة دي كده، اللي هي يعني وش الشغل من فوق اللي بتبقى باينة عندنا كأنها سلسلة دي، وتعدي من اللي قدامها وتخيطي. وهتفضلي تكرري كده بنفس الطريقة دي. يا رب تبقى واضحالك بس. واهم حاجة ما تشديش ايدك ولا ايه تريحيها عشان ما يطلعش الحتة دي شكلها وحش معاكي. تخيطي بقى بالطريقة دي كده لحد ما توصلي لحد الجزء اللي هتسيبيه انت بقى. تمام، فانا هسيب لحد هنا كده، هخيط لحد هنا. انا كده خيطت لحد ما سبت الجزء ده كده، والجزء ده الجزء بتاع القدم زي ما انت شايفه كده فوق القدم. الجزء ده اللي بيبقى عند رقبه السلبه. تروحي جايه بقى مثبته الخيط كده. تمام، وهنا بقى ايه هتدخلي الخيط تعديه من على الخياطه اللي انت خيطتيها. كل ده احنا في ظهر الشغل. وايه وتقصي الخيط، ويبقى كده احنا فاضل لنا الرقبه. بعد ما خيطتي بقى خلاص هتقلبي الشغل. هتدخلي الشغل بالطريقه دي كده وهتقلبيه. تمام، تقلبيه بالراحه بس اهم حاجه. وهتظبطي الشغل بتاعك. تمام، هتظبطي الشغل كده تطلعيه كده. وهنا هتظبطي بقى كده، وده هيبقى كده الشكل عندك من قدام. تمسكي بقى السليبر كده وتعمليه بايدك كده عشان تظبطي وتطلعي الحتت اللي بتبقى عندنا مكلكعه مطرح ما ضمناهم مع بعض. وده كده هيبقى الشكل عندك، وزي ما انت شايفه شكله جميل اهو، مفيهوش اي ايه مشاكل خالص. تمام، احنا دلوقتي بقى هنبدا نشتغل الرقبه. والرقبه هنشتغلها بنفس الغرزه، بس هنشتغل الرقبه رايح جاي. يعني بعد ما بنلف كده على الشغل بنرجع نلف الشغل تاني ونشتغل السطر اللي بعده عكس الاتجاه عشان الغرزة تطلع معانا مظبوطة. عشان زي ما قلتلك الغرزة دي لازم نشتغلها رايح جاي، ما ينفعش نشتغلها دوران. اول حاجة انت بتعملي عقدة البداية
وهتشبكي عقدة البداية في اي حاجة عندك بقى. هتشبكيها مثلا في الغرزة دي كده، غرزة الحشو اللي هي بتبقى ارتفاع السطر عندنا، وهنبدأ نشتغل على الغرزة. مرة هنشتغل منزلقة ومرة هنشتغل نص عمود. فاحنا هنبدأ بإيه؟ في الأول هنبدأ بالنص عمود. هتدخلي كده على غرزة الحشو اللي احنا كنا بنرتفع لها سلسلة، هتدخلي كده ما بين السلسلة وغرزة الحشو وهتعملي نص عمود وتاخدي الخيط معاكي تحت الشغل، تمام. والغرزة اللي بعدها هتدخلي وتعملي منزلقة، والغرزة اللي بعدها تدخلي كده ما بين الحشو ما بين الارتفاع وتعملي نص عمود. يعني المهم ان انت هتعملي مرة هتعملي منزلقة ومرة هتعملي نص عمود، وانت هتلاقي الفتحات كده هتدخلي جواها. عملتي نص عمود، على الفتحة اللي بعدها هتعملي منزلقة، عملتي منزلقة، على الفتحة اللي بعدها نص عمود، وهكذا. مرة هتعملي منزلقة ومرة هتعملي نص عمود، وهتلفي هنا لحد ما توصلي للآخر. هتشتغلي مرة منزلقة ومرة نص عمود بالشكل ده كده، تمام. آخر السطر بعد ما خلصت خلاص الرقبة هتبقى عندي آخر غرزة منزلقة. لو طلعت عندك نص عمود مفيش مشاكل، فهي هنا عندي طلعت منزلقة، فهتدخلي ما بين سلسلة الارتفاع وما بين أول غرزة اشتغلتيها وتعملي منزلقة، وكده احنا قفلنا السطر. زي ما انت شايفة ده كده شكل الشغل لما قفلناه، تمام. احنا هنا عندنا زي ما قلتلك الغرزة لازم تلفيها عشان تديكي النتيجة اللي هي النص عمود يبقى طالع اللفة منه كده. فانت هترتفعي سلسلة وهتلفي الشغل. ولو عندك اخر غرزة اشتغلتيها منزلقة هتشتغلي على الغرزة لما تلفي الشغل هتشتغلي عليها نص عمود. فانا اخر غرزة عندي طلعت منزلقة هشتغل عليها نص عمود، والغرزة اللي بعدها نص عمود هنشتغل منزلقة، اللي بعدها منزلقة هتشتغلي نص عمود، وهكذا. هترجعي تشتغلي بنفس طريقة الغرزة على المنزلقة نص عمود، وعلى النص عمود منزلقة، على المنزلقة نص عمود، وعلى نص عمود منزلقة، وهتلفي كده بالطريقة دي. ولازم تشتغليها كده عشان تديك النتيجة الحلوة دي، والغرز تبقى عندك بنفس اللفة طالعة بالشكل ده، تمام. فانت بقى هتلفي في الداير كده، وكل ما تخلصي سطر تروحي جاية مرتفعة ولفة وشغالة عكس الاتجاه زي ما قلتلك لحد ما توصلي لطول الرقبة اللي انت عايزاه. وبعد كده هتقفلي وتخيطي الشغل بتاعك عشان ما يفكش منك. ده كده شكل السليبر بعد ما خلص. وانا هنا اشتغلت الرقبة عبارة عن 4 سطور. انت طبعا كل ما بتكرري في السطور بيديكي شكل احلى كمان، تمام. نرجع مع بعض بقى عشان لو نسيت حاجة اقولها. انت لو حبيتي تشتغلي السليبر لأي سن انت عايزاه، يعني لأي مقاس، كل اللي هتعمليه انك هتعملي سلسال بطول القدم، تمام زي ما قلتلك، وهتفضلي شغالة لحد ما توصلي بعدد السطور ان يبقى عندك مقاس دوران القدم كده، ويقفل بالطريقة اللي انت شفتيها كده لأي سن. ممكن يطلع السطور اكتر من اللي انا اشتغلتها، وممكن تطلع اقل، وممكن يطلع برضو المقاس اكتر او اقل. فانت بعد كده بتروحي جايه بقى مقفله زيي وشغاله الرقبه، والرقبه بتطولي عدد السطور او بتقصريها زي ما انت عايزه، تمام. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر. يا رب الشرح يكون واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.